ايه نايم المدلول، حلوة نومته. وكطلابه، قوم قوم طلابه، صار دنيا الظهر. هاي شبيك قنبل؟ اجي تخبرني؟ هو هيك قاعد واحد؟ خليني نايم، فوت حالي. ولك نايم، قوم قوم قوم. ولك انت مو شفنا نايم؟ ليش تقعدني؟ ها؟ ليش تقعدني؟ غير عندنا شغل يا طلابه. تعدنا عليه، تعال، شنو الشغل؟ ولك هذا طلب المنصة شوي. يعني شنو، نبوقه؟ ايه طبعا بوقه، قابل نشتريه. روح، ما اروح، لان كل ما ابوك يلقفوني ويبسطوني، وفوق كل هذا تجي انت هم تبسطني. وكان غير عيد مصلحتك. ولك قنبل، تروح من يمي لا انا اتحكى له، يعني تخليني ابوك عمود مصلحتي؟ ولك اثول، غير عيد مصلحتك عم تكون مستقبلك. ولك يا مستقبل، بسببك اهلي نيموني بالبستان، طردوني من البيت، ما تقول لي شنو من عندي؟ هسه ما عليه، نروح على 16 بوقنا طلي. ها يلا مشينا منا منا. ولك رامي، هذا غداء، اتغدى زين واشبع، وعيونك فتحها زين، اذا راح طلي اطير عمرك. اسمع صشوة، ترى انت بعدك ما تعرفني اصلا. كان يلقبوني رامي الصقر، ليش؟ عيوني تفتحن ليل ونهار. يا عيون الصقر، اكل وراقب زين، ترى الايام الحرامية كثرانه، دير بالك تروح نعيشه. وين هالحرامية؟ اذا الزم الحرامي ابيس بيه تبيس بهاي العصبية. ولك رامي، اذا راحت نعيه احشن عمرك حش. ده روح روح روح، خلاك لك البرد، روح. اوقف لك، وين تريد؟ هذا خل ياكل، من ياكل ينام مثل الهاشم. اي ولد، حضرني هيجي قبل لا انبسط. شوفه ينام مثل الهاشم، بس ياكل ينام. هسه خليه يخفى فرد نوم ونروح نبوق براحتنا. زين، واذا قعد؟ امشي امشي الفاهي. يا ابوي، احنا عشاتي اليوم العب السنة يا رامي، وين تروح مني يا رامي؟ احنا عشاتي يا ابوي، الغنم راحت، نايم المدلول، حلوة نومته، اليوم اكلت له هو وعمته. هاي ايش بيك يا معود؟ ولك نايم والطليان كلها الباقت، يا ابويا يا ابويا. وانا ايش مدريني؟ اخذت لي قرية قيلولة. ماخذ لك قيلولة؟ اليوم اسوي كلونه، عيونك الحوله. ولك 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 أحمد، ولك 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 ولك، عوفها يموت فيك، عوفها يا معود، عوفها يموت فيك. ولك وين عوفه؟ الشاهي وغنمي كلها راحت انباقت من وراه. عوفه، ما لك شغل بيه، عوفه. انا عندنا خطه. شنو من خطه ولك؟ احش احش. نخلي GPS على الطليان ونراقبه على الموقع ونسجنه ونطلع حقك من عنده، بعد شو تريد؟ إيه، هاي خوش شغله يا رامي، بختك بهذا نقذك، بس بعدني ماشي بيد قلبي. عوفه عوفه. هذا شوف، هذا وين راح هو والطلي؟ والله ذاكم شيء الا اشرب من دمه. ها ولك بيش بعته؟ شنو هو؟ ولك شنو هو؟ الطلي غير. هذا الطلي غير فلت منه شرط. ولك قنبل، هذا إن عين الكلاوات، اعترف وين وديته. شنو لك؟ ها لا لا، ماكو شيء ماكو شيء. قال لك طلابه. قول قنبل، شو تريد؟ لو هم نخمط الطليان اثنين من صشوة. ما اخطو وياك خطوة واحدة اذا ما تقول لي الطلي وين وديته. مسوي سلفه. ها شي من سلفه؟ مع الطليان. اي، وشلون التسديد؟ كل شهر طلي. اول مرة اسمع هيك الشغلة وراح اعبرها الك، بس قل لي استلامه شنو؟ ولك استلام درزن طليان. ولك هاي خوش سلفه. اقول لك نبوق مال 3 اشهر ونخلص منها. اسمع ولك، امشي خلينا نبوق من صشوه قبل لا يظلم الدنيا. قبل. ولك قنبل، بس قل لي شنو بوق بعد؟ بوق له ثلاث طليان ما ادري. هم هذول سيدي، هم هذول هم هذول. سيدي، وراح ابوك شو ما مسوين؟ تقول كل شيء ما مسوين؟ حددنا موقعكم على ال GPS، انتم البايقين الطليان مال الصشوه. سيدي، وراح ابوك قنبل قشمرني. قنبل قشمرك مو؟ العفو، توهمت. ويوميا احنا ذابينهم بالسجن بس ما يتوبون، اخذوهم للسجن، جيبوهم. اي سيدي، خلي شو قلبي. ايه.